قال النبي صلى الله عليه وسلم: من يدخل الجنة ينعم لا يبأث، لا تبلى ثيابه ولا يفنى شبابه. صحيح الإمام مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله مساجدها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. صحيح مسلم. وقال صلى الله عليه وسلم: من حمل علينا السلاح فليس منا. صحيح البخاري. وقال صلى الله عليه وسلم: خير الجيران عند الله خيركم لجاره. صحيح الترمذي. وقال صلى الله عليه وسلم: من أتى فرشه وهو ينوي أن يقوم فيصلي من الليل فغلبته عينه حتى يصبح كتب له ما نوى، وكان نومه صدق عليه من ربه. صحيح الإمام ابن ماجه. سألت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الالتفات في الصلاة، فقال: هو اغتلاس يغتلسه الشيطان من صلاة العبد. صحيح البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من سمع بالدجال فلينأ عنه، فوالله إن الرجل ليأتي وهو يحسب أنه مؤمن فيتبعه مما يبعث به من الشبهات. الحديث ده عند الإمام الألباني. لا يشير، قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يشير أحدكم على أخيه بالسلاح فإنه لا يدري لعل الشيطان ينزع في يده فيقع في حفرة من النار. صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن لله ملائكة سياحين في الأرض يبلغون عن أمتي السلام. صحيح الإمام النسائي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال إذا أصبح وإذا أمسى 100 مرة سبحان الله وبحمده غفرت ذنوبه وإن كانت أكثر من زبد البحر. صحيح الترغيب. وفي رواية الإمام البخاري: حطت خطاياه وإن كانت أكثر من زبد البحر. دي في الترغيب اللي عند دي غفرت ذنوبه، عند البخاري حطت خطاياه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا الرجل دعا زوجته لحاجته فلتأتيه وإن كانت على التنور. صحيح الترمذي. التنور يعني الفرن. عن أم سلمة قالت: كان أكثر دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك. صحيح الترمذي. قال سعد ابن عبادة رضي الله عنه: لو رأيت رجل مع امرأتي لضربته بالسيف غير مصفح، فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أتعجبون من غيرة سعد؟ والله لا أنا أغير منه والله أغير مني. الحديث عند الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كان يقول في ركوعه وسجوده: سبوح قدوس رب الملائكة والروح. صحيح الإمام النسائي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اصبروا فإنه لا يأتي عليكم زمان إلا الذي بعده شرا منه حتى تلقوا ربكم. صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لعن الله السارق يسرق البيض فتقطع يده